بغداد والشعراء والصور ذهب الزمان وضوءه العطر، يا ألف ليلة يا مكملة الأعراس، يغسل وجهك القمر. كل عام وكل عراقي بألف ألف خير وصحة وهنا بمناسبة اليوم الوطني أو العيد الوطني. إن شاء الله يا رب ينعاد عليكم بصحة وسلام وأمان، ويرجع العراق أحلى من أول. يا غاليين على قلبي، أحبكم واجد واجد، I love you so much. ويتحرر العراق بإذن الله من كل عمامة، من كل خاين، من كل فاسد، من كل حقير، من كل بياع الوطن، ومن كل، أنا ما أعتقد أن العراقيين باعوا، أنا أعتقد أن كل موجود من فاسد حاكم جوا العراق وهو مو عراقي، مستحيل لو تدورون أصلا ما تلاقونه. أنا دخلت في أم السياسة، أنا الحين طالعة أهنيكم ولا طالعة القيم محاضرة؟ يا ربي متى تتوب من هذه السوالف. okay ماني قادرة أسكت. okay إن شاء الله ربي تحرر العراق وأجي أحتفل في تحرير العراق من الكلاب اللي عندكم. يا رب أحبكم واجد، أنتم حبايبي، ولا ترجعون تنتخبونهم هذيل الكلاب مرة ثانية. I love you so much. أحب كل عراقي في الدنيا. I love you so much. أحبكم.